مطعم هنا شغل يعني. لا هيبقى انا سوي مطعم هنا. لا لا مو مطعم، يوتيوب. يوتيوب ايش يسوي؟ كيف يسوي في اليوتيوب بعدين؟ حلو. وين البيع بعدين؟ ما يبيع بس تعمل فيديو. ده بني ايه؟ بس خلاص بس هيك خلاص. يا توم بيس بعلي وخلاص الصوت تام قاعد يتكلم. كيف هناك يا توم بعلي والصوت تام قاعد يتكلم موجود. يا تعبان يا توم خلي. هذا الاستيك ليه؟ الحين حق اطفال اقربكم 900 ريال حق سنتين. 900 سنتين. ام فري. اوكي هو يجي البحرين سوت كلها قانون من البحرين ويجي هنا تشيله فيزيت بس. ايش؟ فيزيت. تنديا تنديا بوكس تنديا سين ايه هي دبه دبه ايه بس خلاص بس هيك خلاص. Los criminales. مطعم هنا شغل يعني. لا هيبقى انا سوي مطعم هنا. لا لا مو مطعم، يوتيوب. يوتيوب ايش يسوي؟ كيف يسوي في اليوتيوب بعدين؟ حلو. وين البيع بعدين؟ ما يبيع بس تعمل فيديو.
كابتن باتي الرياض وليه جدة